أهلا بيكم في قناة عالم جديد. لو لسه جديد معانا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل جديد في وقته. هنا بنتكلم بالعقل مش بالتهويل، وبنحلل قبل ما نحكم، وبنفهم المستقبل قبل ما يوصل. لو بتحب المحتوى العميق اللي بيفرق فعلا خليك معانا للآخر. ويلا نبدأ. خليني أبدأ من زاوية مختلفة شوية، لأن أكبر غلطة ناس كتير وقعت فيها إنها بصت لباي كعملة وبس، زي أي كوين بيتحط في منصة ويتسعر ويطلع وينزل. والنظرة دي للأسف بتضيع 80% من الفكرة الحقيقية. لو سألت أي حد عن أصل رقمي هيقولك فوراً بيتباع بكام؟ نادر ولا لأ؟ هيطلع إمتى؟ هيضرب إمتى؟ لكن باي نتورك من أول يوم ما سألتش الأسئلة دي، سألت أسئلة أعمق بكتير. مين هيبني البنية التحتية اللي الناس هتستخدمها فعلا بعد 5 و10 و20 سنة؟ مين هيساهم في البناء؟ وإزاي يتوزع حق الاستخدام بعدل ومن غير ديون ومن غير سيطرة مركزية؟ هنا لازم نقف، لأن باي من الأساس مش معمولة عشان تكون فلوس، هي معمولة عشان تكون حق استخدام، حق وصول، حق مشاركة. زي بالظبط لما تكون ساهمت في تأسيس مدينة، فبقى ليك حق تسكن فيها وتستخدم خدماتها، مش عشان اشتريت بيت، لكن عشان كنت جزء من البناء. تعال نبص على التعدين. ناس كتير بتقول تعدين مجاني. طب خلينا نكون واقعيين، هو في حاجة في الدنيا اسمها مجاني فعلا؟ اللي بيضغط زر كل يوم، اللي بيثبت نفسه، اللي بيوثق هويته، اللي بيشارك وقت، ده مش بيدفع فلوس بس، بيدفع حاجة أغلى، بيدفع وقت ومشاركة وثقة. زي واحد اشتغل 5 سنين في شركة ناشئة من غير راتب كبير، لكن بأسهم. هل الأسهم دي هدية ولا تسوية مسبقة لمجهود اتبذل؟ تعدين باي مش سباق أجهزة ولا حرق كهرباء ولا معركة هاش، هو تسجيل مساهمة حقيقية وتحويل المساهمة دي لحقوق استخدام مستقبلية. عشان كده لما نقول باي مش مجاني، المعنى الحقيقي إن الاستخدام نفسه مش مجاني. زي الاشتراك في الكلاود، انت مش بتدفع لما تدخل الموقع، لكن لما تستخدم السيرفر، لما تستهلك موارد. باي أصل ضمان مش دين، مدفوع مسبقا بالمشاركة مش بوعد مستقبلي. وهنا نخش على نقطة ناس كتير مش واخدة بالها منها. ليه باي لازم تكون قابلة للتجزئة بلا حدود؟ انت مش بتتعامل مع خدمة واحدة، انت بتتكلم عن مدفوعات، عن تطبيقات، عن هوية، عن بيانات، عن ذكاء اصطناعي، عن حوكمة، عن خدمات محلية وعالمية. الخدمات دي استهلاكها مش ثابت، مرة قليل، مرة كبير، مرة أقزاء صغيرة جدا. زي الكهرباء، زي الإنترنت، زي الكلاود. ما ينفعش تقول ده توكن يتصرف مرة وخلاص، لا، ده حصة نسبية من بنية تحتية كاملة. عشان كده التجزئة اللانهائية مش رفاهية، دي ضرورة عشان تقدر تستخدم باي في مليون سيناريو مختلف. دلوقتي نخش على أكتر رقم عامل جدل، 314,159. ناس كتير أول ما تسمعه تقول مستحيل، فقاعة، وهم. بس المشكلة إنهم بيقروه غلط. الرقم ده مش سعر ولا وعد ولا تارجت، ده ثابت مرجعي. زي لما تقول الميجا وات بكذا، مش يعني إنك لازم تشتري محطة كهرباء، لكن ده معيار تكلفة. 314,159 هو ترجمة اقتصادية لقيمة الوصول مش قيمة التداول. يعني إيه؟ يعني 1 باي بيمثل حصة قياسية من الوصول لمنظومة خدمات. والرقم ده بيشرح للعالم الخارجي إن إعادة بناء نفس المنفعة بالأنظمة التقليدية هتكلف الرقم ده أو أكتر. زي لما تقول الشركة دي قيمتها مليار، مش عشان سهمها بكذا، لكن عشان إعادة بناء اللي عندها يكلف مليار. وهنا نخش على البنية المزدوجة للقيمة، قيمة داخلية وقيمة خارجية. القيمة الداخلية ناس شاركت، بنت، شبكة اتكونت، خدمات اتولدت. باي بقى مفتاح الاستخدام، زي كارت دخول، زي اشتراك، زي لايسنس. القيمة الخارجية اللي جاي من بره لازم يتعامل بنفس القواعد، هوية، تحقق، ضمان. وعشان كده باي لا هي أداة مضاربة ولا مجرد وسيلة دفع، هي وحدة ضمان مرتبطة ببنية تحتية. طيب ليه العالم الخارجي مضطر ياخد 314,159 بجد؟
خلينا نبص على الواقع. مراكز الذكاء الاصطناعي دلوقتي مليارات، طاقة، تبريد، سيطرة، مخاطر. باي بتبني نفس الفكرة لكن موزعة، بشر، عقد، من غير نقطة فشل ومن غير تكلفة هامشية شبه معدومة. يعني نفس المنفعة بتكلفة أقل وبمرونة أعلى. التمويل والتسوية، البنوك، الوسطاء، الرسوم، التأخير، المخاطر. في باي المشاركة أهلية، التسوية فورية، الاحتكاك شبه صفر. لو حسبت كل ده في النظام القديم هتلاقي الرقم المرجعي مش خيال، ده تجميع تكلفة. كمان نقطة خطيرة، الاستقرار. الأنظمة التقليدية مبنية على ديون، قروض، توقعات. باي مبنية على وقت ومشاركة مدفوعة مسبقاً، شبكة قائمة فعلاً، ناس حقيقية موثقة. في الأزمات الديون بتنهار، لكن البنية اللي مبنية على مشاركة بتثبت. وأهم نقطة إن الوصول لباي مش وصول لشركة ولا لدولة ولا لمنصة، ده وصول لبنية تحتية عالمية تقدر تعوض كلاود، مدفوعات، ذكاء اصطناعي، بيانات، حوكمة. حاول تعيد بناء كل ده بالأنظمة القديمة، هتفهم ليه الرقم المرجعي ليه وزن. استراتيجياً احنا قدام عالم الاستخدام فيه يثبت القيمة مش السعر. البنية التحتية فيه تكبر من غير ديون، الحدود المالية تسيح، والفلوس تعيد تعريف نفسها من وسيلة تبادل لوحدة حقوق استخدام. وفي الآخر الخلاصة بسيطة لكن عميقة. باي المعدن أصل ضمان قابل للتجزئة، بيمثل حق استخدام مستقبل اتكسب بالمشاركة في بناء بنية تحتية عالمية. 314,159 مش طموح، ده معيار ناتج عن ضغط التكلفة وكفاءة نظام مختلف تماماً. باي نتورك ما اخترعتش عملة، هي حولت المستقبل لحقوق قابلة للاستخدام والمحاسبة والمساءلة. واللي فاهم النقطة دي مش مستني سعر، هو مستني دور، ودور باي لسه في أوله. وفي الآخر خليك فاكر، مش كل قيمة لازم يظهر لها سعر، ومش كل أصل يتقاس بالضجة حواليه. في حاجات قيمتها في استخدامها وفي دورها وفي الوقت اللي جاي. باي مش قصة مكسب سريع، دي قصة بنية بتتبني وحقوق بتتوزع ومستقبل بيتشكل خطوة خطوة. اللي فاهم بيفضل ثابت، واللي مستعجل بيمشي بدري. واحنا هنا مش بنجري ورا الترند، احنا بنفهمه. لو لسه مش مشترك اشترك دلوقتي وفعل زر الإشعارات عشان اللي جاي أعمق وأهم وأقرب مما تتخيل. كان معاكم قناة عالم جديد، وافتكر دايما العالم مش بيتغير فجأة، العالم بيتبنيه.